هذه هي حالة الراعي اللي طاحت عليه الطيارة من قرب مطار فاس سايس عندما كان يرعى الغنم. نخليكم تسمعوا ليه اش قال بخصوص الحالة ديالو وكيفاش وقع الحادث. الاسم ديالي محمد المؤمني، كنسكن في دوار بوعبيد السمعه. طالق شي الغلي مثلا واحد خويا ماشي الموضع ديالنا في الارض ديالنا كنرعاو، حتى كنلقى واحد الفاجعة، ماجيه طيارة مقلوبه، ماجيه ضربتني بالجنح ديالها وفاتتني مني. الحيوان ما عرفتش كيفاش وقع له، وانا عندي الضربة في الظهر وفي الصدر والمستعجلات كنت فيها. دابا راه خصكم في الطبيب، ودابا باقي فيا الحال، خصني نمشيو للمستعجلات نشوفوا شي حل لراسنا. والله يقوي خيركم والله يجزيكم بخير. الحمد لله، الحمد لله، الله ينصر سيدنا، والحمد لله على العمر اللي بقينا على خير وبخير. وراه كانوا معنا ضواحي تما، راه كلشي شافوه. الحمد لله في السلامة اللي بقينا غير بالروح. راه هذه الفاجعه، فاجعة صدمه، ما فهمتش انا. حاسب كاميو ماجي موراي تسقط الطياره، طيارة خارجه في الزرع وفي الفلاحة وفي الشجر الزيتون، ما عرفتش ما تقنش. انا كنسرح دوك الغليمات ما عرفتهمش لدابا، يعني الله ماجي من المركب.